تعبانات جايات من السبي والوجنات صارن بلون العبي. يا زينب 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 يا زينب. ايدك ايدك يا زينب يا زينب، ارفع ايدك لا تنسى لا تنسى. يا زينب يا زينب يا زينب يا زينب يا زينب يا زينب. ويلي تعبانات عمت عيني عليك والحبال شو مسويه بديك، تعبانات عمت عيني عليهن والحبال شو مسويه بايدين. ولين اقعد يا ولين، ولين اقعد يا ولين، شوف الصوت شو مسوي بعبي، شوف الصوت. ويلي هاي شلون حيرة يا اهل المرجلة تجمعون تشتكي من كربلاء، هاي شلون حيرة يا اهل المرجلة تجمعون تشتكي من كربلاء. يا زينب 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 يا زينب. اسمع يا ابن امي مهضومة جيتك، يا ابن امي مهضومة جيتك، راح نخاك تقعد لريتك، راح نخاك تقعد لريتك، تظل مطروح جاشن انيتك. حسين ابويا يا ابن امي يا ابن امي يا اخويا يا ابن امي مهضومة جيتك، راح نخاف تقعد لريتك، الظلمة تروح شاشرين ايدك. يلا شباب يا ابن امي مهضومة جيتك، راح نخاك تقعد لريتك، يا ابن امي مهضومة جيتك، راح نخاك تقعد لريتك، تظل مطروح شاشر ايدك، تظل مطروح شاشر. خويا خويا حسين داعت حميتك، مولاتي ليش تحلفين الحسين بحميتك؟ خويا حسين داعت حميتك، خويا حسين علي علي قوم وشوف هي شو مسوي التعب، قوم وشوف هي شو مسوي التعب، من الخوف وارد وياي الذهب، قوم وشوف هي شو مسوي التعب، قوم وشوف هي شو مسوي التعب، من الخوف وارد وياي الذهب. يا زينب يا زينب تحفظكم زينب، يا زينب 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 يا زينب. الله يا ابن امي مهضومة جيتك، مهضومة جيتك، راح نخاك تقعد لريتك، راح نخاك تقعد لريتك، تظل مدروح جاي ومدروح جاي يا علي، تظل مدروح جاي حنيتك، ويا حسين بداعت حميتك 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 حميتك. قوم وشوف هي شو مسوي التعب، من الخوف وارد وياي الذهب، قوم وشوف هي شو مسوي التعب، من الخوف وارد وياي الذهب. يا زينب يا زينب يا زينب. اقعدني ويا حسين، قوم اقعدني وكل عباس مو انت عمي عمي عمي. هالقصيدة لخادمك الحبيب. يلا يا اخويا حسين قوم اقعدني كل عباس مو انت عمين، خلي يقوم يعدل شيلين شيلين شيلين، خلي يقوم يعدل شيلين. هملهن مايل هملهن هملهن ما حملهن مايل حمل يا زينب هاي كله ردت يا القمر سوف ياي، كله تعب هالسفر زينب هاي، كله ردت يا القمر سوف ياي، كله تعب هالسفر يا زينب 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 يا زينب. ولي عند عتاب ويا الكفلني، عند عتاب ويا الكفلني، يرضى بهاي واحد يطقني، عند عتاب ويا الكفلني، عند عتاب ويا الكفلني، يرضى بهاي واحد يطقني. من الصوت يا جاني مدني، من الصوت يا جاني. واحد يطقني يطقني يطقني، من الصوت يا جاني، من الصوت يا جاني. بعد شنو؟ من الصوت يا جاني متني، ظل الطير يغفى على وني، ظل الطير يغفى على وني، حق عليه كله خلي يلحق علي انا ادري، دمه جامد عالصبي حق عليه كله خلي يلحق علي انا ادري، دمه جامد عالصبي. يا زينب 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 يا زينب. يا اخويا حسين كلفة علي، ناس تقول عني سبية، اخويا حسين كلفة علي، الناس تقول عني سبية، من الأحبال توجعني دي، من الأحبال توجع دي، أو هرمتني بنيتك رقية، هرمتني بنيتك رقية، برض الشام ظلت بنيتك ترى شلون تنام، وهي ميتة ميسرة، برض الشام ظلت بنيتك ترى شلون تنام، وهي ميتة ميسرة. يا زينب يا زينب يا زينب يا زينب، وين واقف حضرة زينب؟ يا زينب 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 صوت الله. يا اخويا حسين كلفة علي، ناس تقول عني شبيه، من العبال توجعني ايدي ايدي، او همتني بنيتك رقية، برض الشام ظلت بنيتك ترى شلون تنام، وهي ميتة ميسرة، برض الشام ظلت بنيتك ترى شلون تنام، وهي ميتة ميسرة. يا زينب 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 يا زينب. اسمع اخويا حسين كلفة علي، ناس تقول عني سبية، اخويا حسين كلفة علي، ناس تقول عني. لو جانبي وهمتني بنيتك رقية، همتني بنيتك رقية برض الشام. ظلت بنيتك ترى شلون تنام وهي ميتة ميسرة بر الشام. ظلت بنيتك ترى شلون تنام وهي ميتة ميسرة. يا زينب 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 يا زينب. اسمع مهمومات ردينا ليكم. اكو لطمه مال واحد مكسور، اريد اكتب لطمه مال واحد مكسور ومهموم. عيش ويا زينب عيش، شايف من يموت لك عزيز وتروح تزوره بالأربعين شلون تركض علي وراه. حج زينب مولاتي بروحها من على الناقة عمت عين عليك مولاتي. خويا ابو علي طقاني جد ابوي خويا، قلها ما ابي رقيه ما ابي رقيه ليش الضعن ما ابي رقيه. خويا زينب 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 ليش الضعن ما ابي رقيه، والله عزيزتي وتعين علي بيانويه بيانويه ظلت بنيتي بيانويه. مهضومات ردينا ليكم نساوين وحقنا عليكم، مهضومات ردينا ليكم نساوين وحقنا عليكم، بس انتم اخويا ايش بديكم، بس انتم اخويا ايش بديكم، مشتاقات نسمع حكيكم، مشتاقات نسمع على علي بس نسوان. جينا يمكم يا اخوتي والرضعان بلوى بيهم بلوتي بس نسوان. جينا يمكم يا اخوتي والرضعان بلوى بيهم بلوتي. يا حسين يا حسين صيح يا حسين يا حسين يا حسين على عيني يا حسين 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 انت حنين انت منن، يا حسين انت حنين انت منن، واحنا فقرة وحيل نهوى البيمة عنا ابويا ابويا. يا هدون زينب تقول قبل كانوا اهل الجرحي يهدون يهدون جفاني وقاموا بحيلي علي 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 يا ابويا. يهدون يهدون. اريد اسالكم خدمة الحسين، اريد اسالكم الحرمة تنوي اخوتها، الحرمة تنوي اخوتها يهدون بنصيحة بعد يا هلي يا ابويا.